الحمد لله الذي افترض الصلوات الخمس بدلا عن الخمسين، والصلاة والسلام على رسوله الأكرم الذي أسري ليلة من ليال من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وعلى آله وأتباعه الذين صدقوا وصدقوا النبي المعظم وقبلوا هدية الصلاة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. وقال الله تعالى في موضع آخر: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. رئيس الاحتفال الموقر والمستمعين الكرام وزملائي في الدروس، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول موضوع الصلاة إلى حين قليل في اللغة العربية السهلة السلسة، فالرجاء منكم أن تصغوا آذانكم وأن تعملوا بالخير. أيها الإخوان، أنتم على علم تام بأن الله تعالى خلق العالم كله، وخلق الحيوانات والنباتات والأشجار والأحجار بهدف خاص وغرض جليل، وخلق الجن والإنس في هذا العالم، فاختار الإنس والجن لعبادته الخالصة وتعبده الجليل. هذه ميزة خاصة من ميزات الإنس والجن، لأنهما خلقا لطاعة الرحمن الرحيم وعبادة الخالق الباري. وخلق العالم كله وأشجاره وأحجاره والسماوات والأرض للإنس والجن، كما ذكر في القرآن الكريم: خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هاتان الآيتان الكريمتان تدلان على هدف الجن والبشر وغايات الأشياء الأخرى من العالم، فالإنس والجن يتوجب عليهما أن يلتفتا إلى خالق السماوات والأرضين ويتعبداه كما يشاء وكما يعلم ويدرس. إن الله تعالى هو علم طريق العبادة وأساليب التضلل أمام الله، فبين طريق الصلاة والزكاة والحج وصوم رمضان في القرآن الكريم والأحاديث النبوية الشريفة بتفاصيل ضرورية، لأن يتعبد الجن والإنس خالق أشياء العالم ويسجله بالطرق التي جاءت تعاليمها في الكتب الإلهية والصحف الربانية. أيها العباد، أنتم تعلمون جيدا: إن يعبد العبد خالق العالم كله ويصلي الصلوات المكتوبة 5 مرات في يوم واحد، فيحفظ نفسه ولسانه وأعضاءه كلها من عديد من المعاصي والذنوب من الفحشاء والمنكر. هو يحفظ نفسه وأعضاءه كلها من الفواحش والمنكرات في داخل الصلاة وخارجها، في داخل المسجد وخارجه، في داخل البيت وخارجه، في جميع الظروف والأوضاع. لذلك ذكر في كتاب الخالد في جزء 21 من القرآن: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فيجب على الإنسان الذي خلق لقيادة العالم بأسره أن يقود نفسه ويسون لسانه ويديه وعينيه وشفتيه وجميع أعضاء جسده من الذنوب والخطايا. هذا هو العمل الذي يودي الإنسان إلى دخول جنات تجري من تحتها الأنهار
وفتح باب الجنة التي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت وما خطر على قلب بشر، حيث أعلن النبي سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم: مفتاح الجنة الصلاة. أيها المسلمون، إن تريدوا أن تدخلوا الجنة وتحصلوا على نعيمها فعليكم أن تحصلوا على مفتاح باب الجنة، ومفتاح الجنة الصلاة، على لسان من صدق وصدق، وعلى لسان من قيل عنه الصادق الأمين. هذه هي الصلوات التي يوديها المسلم الصادق 5 مرات في يوم واحد، بلهف وشوق، برغبة ورهبة، بخشوع وأمانة. هذه هي الصلوات التي أداها الصحابة فأحسنوا تأديتها، حتى قال عنهم القرآن الكريم: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. هذا هو الطريق الذي يتسبب بنا إلى فتح باب الجنة ونعيمها، الذي وعد ربنا في الجنة فيها سر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مسفوفة. كيف يسهل لكم أن تحصلوا على هذه النعم وآلاء الجنة؟ أنتم تتركون الصلاة، أنتم تغفلون عن الصلاة، أنتم لا تلاحظون قول نبيكم صلى الله عليه وسلم: من صدق وصدق، من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. أيها المسلمون، لا تتوجهون إلى خالق السماوات والأرضين، لا تلتفتون إلى رب الجليل، أنتم تمرقون من الدين الإسلامي لا مرة أو مرتين، بل 5 مرات في يوم واحد. إلى متى تنامون؟ إلى متى تستغرقون في الرقود؟ إلى متى تغفلون عن الصلاة؟ ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق؟ قوموا من سباتكم، الناس أيضا ينامون، أنتم ستوقظون. أيقظوا أيقظوا أيقظوا. والسلام عليكم ورحمة الله.